أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. يبين لهم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع
يهدي ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي الله من اتبع ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا أراد أن يهلك المسيح ابن مريم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل ما شاء الله. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم
بل أنتم بشر ممن خلق بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب
بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب إذا السماء ما شاء الله. أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما إن ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما
والأمر يومئذ لله وما ما شاء الله